سلام البنات، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم جبت لكم واحد المشروب روعة روعة اللي عندهم فشلة، خاصة وقت الدراسة دركا والعمل، الرجوع للحياة العملية. آم، كما نقولوا هذا المشروب راح يعطيك واحدة الطاقة هايلة هايلة. جبته لنا أختي كي جات هذا الصيف العطلة، جات من فرنسا. عطوه لها صديقاتها من قبل، من كانت بعد الولادة جابوا لها كامل ترموس ترموس، يعني الجهة تجيب ترموس هما يجيبوه للوالدة ولا النافسة. يزيد لها في الحليب ويعطيها الطاقة بعد التعب تاع الولادة، ويزيد في الوزن، يزيد في الدم، كل شيء يعني. عنده فوائد كثيرة. روعة روعة، وانا جربته شخصيا، ذكا ما عندناش نستغناو عليه. كاينه هذا الحجر العطرون هما يديروه به يعني بالماء تاعو. يديروه في الماء يذوب ومن بعد يستعملوا الماء تاعو. كي سقسيت يعني وشي حاجة هذا مهم ولا لا في هذا المشروب، قالوا لي انه هو المفعول تاعو شي هو في المشروب بالحبات هذوك تاع الحلبة، يستخرج منهم كل الفوائد يعني تاعها، يطري الحبات هذوك باش يقدروا ياكلوهم. هذا هي الفائدة تاعو. وسقسيت عليه هنا عند العشابة، قالوا لي باللي مش متوفر تقريبا هنا في الجزائر، وحنا ما نقولوش العطرون، قال لي نقولوا له نيترون، نيترون في الجزائر. قال لي لانه حنا ما عندناش هذه الحوايج المشروبات وهذه مش نستخدموا فيها، لا هكا ما يشروهش علينا ما عندناش نجيبوه. اما لا شخصيت واحد القناه سودانيه نوجه لها تحيه، قالت لي باللي البديل تاعو هو البيكربونات. عندنا حنا في السودان بديل تاعو بيكربونات، مكرونات الصوديوم العادي اللي نطيبوا بها الحبوب هكا. هذيك ثاني تقدر ديريها في المكان تاعو. حنا هذا نذوبوه في الماء او البيكربونات، تقدري تذوبيها في كاس تاع ماء وتستعمليها مع المشروب عادي. بالنسبه للمرضعات اذا حبيتوش ديروا البيكربونات وهذا العذراء ما كان حتى يعني مشكل. تقدري مثلا تنقعي الحلبة من الليل برك هكا في الماء السائقين، تخليها صباح تستعمليها في المشروب ديريكتومون، راح تكوني روعة وراح يشبع ولدك وانتي ترضعي فيه ولا بنتك. المهم راح نبدا لكم في المشروب كيفاش تستعمليه او كيفاش طيبيه. راح نجيبو كاس تاع ماء، تغليه هكا في قدر احسن يكون حاجه كبيره باش ما يفيضلكش ويطيب براحته، نتركه حتى يغلي. كيما راكم تشوفوا بعد ما غلا ضيفوا له 2 ملاعق حلبة صغار، يعني خليه حلبة 2 ملاعق صغار أحسن. حتى الأطفال يقدروا يشربوه، يعني تصفي لهم باك الحلبة وعطيهم يشربوه، مش راح يحسوا بيه خلاص، يعني مش راح يحسوا بالطعم تاع الحلبة. يعني أنا في حياتي كاملة ما تخيلتش روحي إني نشرب حاجة فيها الحلبة، بصح هذا المشروب ما عادش نستغنى عليه، هايل هايل في البنة، ويعطيك واحد الطاقة بعد ما تشربيه، يعني تعودي فشلانة تنوضي تقضي غذياتك، يعني تحسيش خلاص بالتعب. هذا هو الماء تاع العطرون. بعد ما صفيته، يعني هذيك الحجرة ذوبتها وصفيته، انا على بالي مش راح تلقاو هذا العطرون تقريبا، ملا استعملوا احسن بيكربونات في كاس تاع ماء، ذوبوها وضيفوها للخليط. بالنسبة للمرضعات قلت لكم يعني تحبوا ما ديروهش ما ديروهش، هو برك يستخرج المفعول تاع البيكربونات تاع الحلبة عفوا. ما هكا استغناو عليه وديروا هذا هو الحجر تاع العطرون كما وريته لكم. ما كش راح تلقاوه، قال لي ما يجيبوش تقريبا هنايا، ممكن الدول الاخرى يلقاوه يعني في المشارقة ولا في المغرب ممكن يلقاوه، ما اعرف. المهم حتى يصير اللون تاعو اصفر الماء، راح نضيف المكونات الاخرى. راح تضيفي 2 كوبين حليب او كوب ونص، من الاحسن كوبين باش يجيك مشروب مليح. اي نوع تاع حليب عندك في الدار استخدميه عادي. راح نذوبو 2 ملاعق تاع فرينة او طحين ابيض، ذوبوهم في شوية تاع ماء باش نضيفوهم الحليب ما يعودش متكتل، يعني الفرينة او الطحين ما يتكتلناش. ذوبيه مليح في الماء. بهذه الطريقة لازم تذوبوه مليح، ما تخلوش حتى كتلة فيه، باش كي تضيفيه ما يفسدلكش المشروب ويجيك حاجة مليحة. راح نخلطوا الخليط كامل هكا بالملعقة حتى يصير ثقيل، القوام تاعو ثقيل خلاص، باش نضيفوا المكونات اللي بقات ونطفوا عليه ونوريكم كيفاش تشربوه.
هنا أبدأ الخليط ثقال، يعني تقريبا راهو خلاص قريب. خلطه دايما باش ما يتكتلكمش. راح نقص عليه النار ونضيف له 2 ملاعق كبار تاع سكر حسب الرغبة يعني. إذا كان أطفال تقدروا يعني تضيفوا لهم أكثر. ونضيفوا رشة تاع ملح صغيرة برك لأنه فيها الطحين. ونخلطوها هكا مليح حتى يذوب شوية باك السكر، ونطفو خلاص عليه. هو أصلا هذا كل ما يقعد كل ما يبرد كل ما تخبيه كل ما يزيد يعقد لأنه فيه الطحين كما قلت لكم والحليب. تقريبا خلاص دوكا الخليط تاعي أو المشروب خلاص راهو هكا مليح. اللي حبت تصفيه قبل ما تشربوه من الحبات تاع الحلبة، او مثلا ولدك ولا راجلك راح ينفعهم بزاف. روعة للطاقة، ولا اولادك اللي يقراو صفي لهم الحلبة وعطيهم يشربوه، مش راح يحسوا خلاص به وراح يعجبهم، وخاصة في الشتاء راح يدفيهم. بالنسبة لطريقة الشرب تاعو راح تسكبيه هكا هو دافي يعني مليح ماء السخونية، وتضيفي له ملعقة تاع زبدة او مارغرين من الفوق. هما في السودان يديروا السمن، احنا نديروا هكا زبدة او مارغرين احسن. السمنة ما نظنش نقدروا نشربوها. روعة هذا. كما قلت لكم مدير للحليب، روعة روعة. يعني راح يشبع ولدك ولا بنتك اللي ترضعي فيه راح يشبع. بالنسبة اللي يزيدوا اللي حابين يزيدوا الوزن ثاني ينفعهم. اما كما حالتي انا اللي رامي نقصوا في الوزن بيخافوا يزيدوا. اشربي مره في اليوم ولا كل يومين اشربي معليش مره ينحي لك الفشله. والبقيه اني درتها هنا في الترموسه وراح نشربوا منها كامل. آه، لانه كامل الدار عاد ولاو يحبوه، حتى خاوتي درات اللي كانوا مستحيل انهم يذوقوا حاجه فيها الحلبه شربوه عادي. بصح حنا نصفوه لهم يعني نعطوهم بلا حلبه بلا الحبوب يعني. نتمنى كان يعني يعجبكم هذا الخليط. نتمنى ثاني انكم تبارطاجيوه مع حبيباتكم جاراتكم باش تنفعوهم وتدوا دعوة الخير. والى اللقاء في الفيديوهات القادمة.